السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المربع. معنا هنا مثلث معلوم أطوال أضلاعه 13 و14 و15 سنتيمتر، في داخله هنا مربع باللون الأحمر. المطلوب إيجاد مساحة هذا المربع. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. وهنوه إن هذا السؤال هنستعين بقاعدة هيرون في إيجاد مساحة المثلث المعلوم أطوال أضلاعه هنا الثلاثة فقط. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة بجانب قائمة أخرى لأساسيات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر وضعنا الأحرف على المثلث A B C. هنبتدي طبعا هنا نستخدم قاعدة هيرون في إيجاد مساحة المثلث اللي كانت بتقول لي هنا بتساوي إيه؟ بتساوي الجذر التربيعي لمين؟ هنا ل B مضروبة في B ناقص إيه، وهنوضح كل رمز يعني إيه بالظبط هنا، ومضروبة في البي ناقص B مضروبة في B ناقص السي. طيب ايه حكاية البي دي؟ البي دي عبارة عن ايه؟ البي بتساوي هنا الأطوال الأضلاع المثلث الثلاثة على 2. يعني الضلع ده هنسميه مثلا هنا A وهنا B وهنا C. فأطوال المثلث هنا 13 زائد ال 15 زائد ال 14 على كام؟ على الاتنين. هنا يبقى البي بتساوي، لما نيجي نختصر الكلام ده كله في النهاية هيطلع لك ال21. يعني إذا قيمة البي هتكون ب21، ونبتدي نرجع نعوض لإيجاد المساحة للمثلث بتساوي كام. فبالتالي هيكون مساحة المثلث هنا معايا هتساوي جذر التربيعي. ناخد الجذر التربيعي بتاع عندك البي هنا ب21 مضروبة في البي ناقص، يعني 21 ناقص ال13 يبقى 8، مضروبة في البي اللي هي 21 ناقص هنا ال15 يبقى معاك كام؟ معانا 6، زائد أو في نفس الشيء هنطرح ال21 ناقص 14 يبقى معايا الناتج هنا 7. فبالتالي هتكون مساحة المثلث اللي معانا هنا مثلث A B C هتساوي، طبعا الجذر ده لما نوجده بالآلة الحاسبة هيكون معاك الناتج 84 سنتيمتر ايه مربع. وهنا هبتدي ان انا اسقط عمود من B. هنا عمودي طبعا هنا هيكون عمودي على مين؟ عمودي طبعا العمودي بيعمل ايه؟ عمودي هنا وعمودي على الناحية التانية، على الناحيتين طبعا بيكون هنا عمودي وهنا ايضا عمودي نفس الشيء. وهنا النقطة اسمها بي دي، وهنا النقطة دي هتكون هنسميها A، وهنا النقطة هذه هنسميها F، وهنا هنسمي النقطة دي هنسميها ايه؟ G. وهنا انا عايز اوجد طول البي ده يطلع قد ايه؟ طوله كام؟ اللي هو طبعا الارتفاع ده بيساوي كام يعني. فبالتالي انت عندك هنستعين بمساحة المثلث. عندك ان مساحة المثلث هنا موجودة بتساوي ايه؟ بتساوي البي دي مضروبة في الاي سي على الاتنين. يعني هنا نص القاعدة في ايه؟ في الارتفاع. فبالتالي هيكون معانا هنقدر نطلع منها هذه المعادلة. هيكون البي دي هيساوي هنا 2 في المساحة، 2 في مساحة المثلث على كام؟ على ال AC. فبالتالي 2 في مساحة المثلث، احنا عارفين ان مساحة المثلث جبناها ب84، يعني 2 مضروبة في 84 على ال AC. طب ال AC بكام؟ ب14 موجود تحت معانا في المعطيات. يبقى إذا بتساوي الناتج على طول البي دي هتساوي مع الاختصارات هيطلع الناتج معانا 12 سنتيمتر. يبقى إذا البي دي طلع معايا ب 12 سنتيمتر. وهنا طبعا المثلث اللي انا ظللته باللون الاصفر معلوم منه هنا ال 12 البي دي هنا 12، وطبعا الاي بي 13. فسهل جدا باستخدام فيثاغورس ان انا ممكن اوجد الاي دي. فعلى طول هنقول ان الاي دي ده هيساوي ايه؟ طبعا باستخدام فيثاغورس فهيطلع معايا الجذر التربيعي ل 13 تربيع ناقص 12 تربيع، ومع استخدام الآلة الحاسبة بتاعتك هتقدر توجد الناتج بكام؟ ب5. يعني اذا الاي دي هيكون بكام؟ ب5 سنتي ايه متر.
ومش سهل جدا ان انا اوجد الدي سي، لا اما بطريقتين. لو انت عايز تستخدم برضو فيثاغورس، المثلث موجود معاك قايم الناحيه التانيه اهو، موجود ده 15 وموجود ده 12، فتقدر ان انت توجد ده، او ان انت تطرح ال 14 ناقص الخمسة مباشره، هيطلع معاك الناتج بكام؟ بتسعة. يبقى اذا معاك هنا كمان هيكون معانا ان الاي دي جبناها ب5 سنتيمتر، وعندنا كمان الدي سي هيساوي 9 سنتيمتر. وهنا لو جينا ان احنا نركز على المثلث بي اف اي، هذا المثلث هنا، المثلث ده اللي انا مظلله كده، المثلث بي اف اي، والمثلث اللي باللون الاصفر الكبير كله اللي هو بي اي دي، هتجد ان هما متشابهين تمام، مشتركين طبعا في الزاويه هنا موجوده في الزاويه بي، وطبعا في هنا قايمه وفي هنا زاويه قايمه، فبالتالي في اشتراك بينهم، يبقى اذا في تشابه بينهم. يعني نكتب كده ان المثلث هنا بي اف اي بيشابه مثلث بي اي دي، وبالتالي هنا من التشابه ده هنطلع هنا التناسبات التالية. البي اي هيساوي على الاف اي، هنا هيساوي البي دي على الاي دي، يعني بيساوي طبعا البي دي عندنا لا هنا ب 12 احنا كنا جبناها، وعندنا هنا الاي دي لسه جايبينها ب5. فمن هنا ممكن نقول ان البي اي ده هتساوي 12 اكس، وعندك الاف اي هتساوي 5 اكس. وعلى الجانب الاخر هتجد على الجانب الايمن في مثلث ايضا، مثلث هنا موجود بيشابه البي هنا جي اي، هذا المثلث الموجود في الاعلى ده الصغير ده بيشابه طبعا المثلث الكبير القائم اللي تحت اللي هو هنا بي سي دي. فبالتالي ممكن اطلع ايضا تناسب اخر هنا بي اي على الاي جي، ده هيساوي معايا البي دي على الدي سي، يعني بتساوي 12 هنا، البي دي طبعا ب 12 على الدي سي ب9، ومنها طبعا يبقى الاي جي بتساوي 9 اكس. انا كل ده هدفي ان انا اجيب الاي ده بيساوي كام، لان لو جبت الاي دي طبعا بيساوي الجي، هنا الجي اللي بيساوي الضلع المقابل ليه، لو سمينا ده ام جي ام، وهنا بيساوي اف اي ان مثلا لو سميناها كده بنفس التسميه، يبقى بالتالي ده بيقابله بيساويه، فبالتالي تقدر توجد ايه مساحه المربع. فهنشتغل كما نرى امامنا، فهيكون معانا هنا الاي دي بتساوي اف جي بتساوي هنا اف اي، لان الاف جي مقسوم لجزئين، اف اي زائد الاي جي، يعني بتساوي، نكتب القيم بتاعتهم هنا. انت عندك دي بتساوي هنا 5 اكس اهي، 5 اكس الاف اي اللي هي 5 اكس اهي، 5 اكس متواجده معايا، زائد كام؟ زائد التسعة اكس بتساوي 14 اكس. طيب عندك هنا البي دي بتساوي البي اي زائد الاي دي، يعني بتساوي معاك 12 اكس زائد 14 اكس، يعني بتساوي معانا 26 اكس. والبي دي اصلا كان موجود من البدايه، كان هنا احنا كنا جبناه كان ب 12، البي دي ب 12 اهو، هنا البي دي ب 12 زي ما احنا شايفين امامنا. فهنعوض طبعا، او هنكتب هنا معانا ال 26 اكس الاخيره اللي دي بتساوي كام؟ بتساوي 12، يبقى منها اقدر اطلع قيمه الاكس دي بتساوي 12 على ال 26. طيب نختصر فوق وتحت هنا على الاتنين، هيكون بتساوي 6 على كام؟ على 13، يعني اذا الاكس هتساوي 6 على 13. ومن هنا نقدر ان احنا نعوض بقى، نجيب الاف جي هتساوي كام؟ الاف جي هتساوي 14 هنا اكس، يعني بتساوي هنا 14
تضربها في الستة على 13 هي قيمة اكس، يطلع في الآخر هنا معاك 84 على كام؟ 84 على 13. الاف جي اللي هو مين؟ الاف جي، الاف جي اللي هو طول ضلع مربع، فطلع معايا القيمة دي. طب انت عندك ان مساحة المربع بتساوي طول الضلع في نفسه، يعني بتساوي هنا الضلع اف جي هيبقى فيه تربيع، يعني بتساوي هنا ال 84 اهو على ال 13 الكل ايه؟ الكل تربيع، يعني بتساوي هنا فوق العدد ده 84 تربيع يبقى 70 5 6، وهنا 100 13 تربيع 169. طبعا بالآلة الحاسبة توجدها يطلع معاك الناتج 81 و75 من 100 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.